في 13 من ديسمبر عام 2003 ألقت قوة كوماندوز أمريكية القبض على الرئيس العراقي الأسبق صدام حسين، الذي اختفى من الصورة مباشرة عقب سقوط العاصمة بغداد. وكان البحث والقبض عليه من أولويات القيادة الأمريكية السياسية والعسكرية، خصوصاً بعد أن تفاقمت العمليات التي تستهدف هذه القوات في عدد من المناطق العراقية. ورأى الجميع مشهد صدام وهو يخرج من حفرة ضيقة مغطاة بالحشائش والتراب والرمل، كان يختبئ تحتها فيما يشبه الغرفة البدائية المحفورة تحت الأرض التي كان يصل إليها الهواء من خلال أنبوب بلاستيكي. كان صدام ملتحياً منكوش الشعر، لا يبدو عليه الخوف بل الاندهاش، وحوله أفراد قوة دلتا فورس الأمريكية التي كانت مكلفة بالقبض عليه. الرقيب أول كيفن هولاند كشف من خلال تسجيلات بودكاست المسمى دينجر كلوز المخصصة للشؤون العسكرية الأمريكية عن الشخص الذي خان وباع صدام، وكان أقرب الناس إليه، وقال: أطلقت القيادة الأمريكية عملية الفجر الأحمر للقبض على صدام، وخصصت مكافأة كبيرة لمن يقدم معلومات تفضي إلى القبض عليه. والأهم أن آلافاً من الجنود والمخابرات يصل عددهم إلى 30,000 رجل من المشاة قد جندوا لهذه المهمة، ولكن كل ذلك بقي دون طائل، حتى تمكنت هذه القوة من وضع اليد على أكثرية حرس صدام الخاص. والأهم أن من بينهم كان محمد إبراهيم المسلط، وكان الأقرب لصدام، وأعطى جميع التفاصيل عن مكان اختباء صدام في قرية الدوار المطلة على نهر دجلة، والواقعة على بعد 10 كيلومتر من تكريت، وذلك في مزرعة معزولة. شغل صدام العالم أجمع منذ توليه السلطة عام 1979، سواء أكان ذلك بسبب حربه ضد إيران على مدى 8 سنوات من عام 1980 حتى عام 1988، أم بسبب غزوه للكويت عام 1990 وإجباره على الخروج منها على يد قوات التحالف الدولي في حرب عاصفة الصحراء عام 1991، وما تبع ذلك من حصار اقتصادي شديد الوطأة مع جهود حثيثة ومساع دؤوبة للقضاء، ليس فقط على برنامج العراق النووي، ولكن أيضاً على البنية العلمية والمعرفية في العراق. ولد صدام حسين في 28 من أبريل 1937 لعائلة سنية فقيرة تعمل في الزراعة بقرية العوجة بالقرب من مدينة تكريت في الشمال الغربي من بغداد. وتوفي والده حسين المجيد قبل ولادته بعدة أشهر، فقامت على تربيته أمه وزوجها إبراهيم حسن الذي كان يمتهن حرفة الرعي. أكمل صدام دراسته الابتدائية في مدرسة تكريت قبل أن ينتقل إلى مدرسة الكرخ الثانوية في بغداد، وأقام هناك في تلك الفترة مع خاله خير الله طلفاح الذي تأثر بأفكاره القومية ومشاعره المناهضة للاستعمار البريطاني، وقد عينه صدام فيما بعد حاكماً لبغداد. بعد ذلك حاول الالتحاق بأكاديمية بغداد العسكرية، لكن درجاته الضعيفة حالت دون ذلك. تأثر صدام حسين بأفكار وكتابات المفكرين القوميين، وبالأخص البعثيين، وعلى رأسهم ميشيل عفلق، حيث توثقت صلتهما بدءاً من الستينيات، وكان عضواً نشطاً منذ شبابه في حزب البعث العربي الاشتراكي في العراق، غير أن شهرته جاءت من كونه رجل دولة قوي يحكم قبضته على السلطة. انتمى صدام حسين إلى حزب البعث العربي الاشتراكي عام 1956، وتعرض لعملية اعتقال دامت 6 أشهر في عامي 1958 و59 بسبب اتهامه في مقتل أحد رجال السلطة في تكريت. وفي عام 1958
حدث تغير سياسي هام في العراق يتمثل في نجاح مجموعة من ضباط الجيش غير البعثيين بقيادة الزعيم عبد الكريم قاسم في الإطاحة بالملك فيصل الثاني وتولي الحكم. لكن الحياة السياسية في العراق لم تشهد استقراراً بسبب هذا التغيير، فقد قرر حزب البعث اغتيال عبد الكريم قاسم الذي كان يشغل منصب رئيس الوزراء آنذاك، والذي أصدر حكماً بالإعدام على بعض ضباط الجيش المعارضين لحكمه. وأوكلت هذه المهمة إلى مجموعة من كوادر الحزب كان من بينهم صدام حسين، وبالفعل أطلقوا النار على موكبه في شارع الرشيد ببغداد في 7 أكتوبر 1959، غير أن المحاولة باءت بالفشل، وأصيب خلالها صدام بعيار ناري في ساقه، وفر بعدها إلى بلدته تكريت خوفاً من بطش الأجهزة الأمنية التابعة لعبد الكريم قاسم. ومنذ ذلك الوقت بدأ نجم صدام يلمع ومكانته تزداد لدى قادة حزب البعث. قرر صدام الهجرة خارج العراق بعد أن أصبحت حياته مهددة في تكريت، فلجأ إلى سوريا في رحلة طويلة وشاقة مليئة بالمخاطر، وأقام بها 3 أشهر، ومنها توجه إلى مصر في 21 من فبراير 1960 في القاهرة. التحق بالصف الخامس الإعدادي بمدرسة قصر النيل لإكمال دراسته الثانوية والحصول على شهادة التوجيهية، وسكن مع عدد من رفاقه في حي الدقي، وارتقى في صفوف القيادة الطلابية لحزب البعث حتى أصبح مسؤولاً عن الطلاب المنتمين للحزب لفرع مصر. وهناك في بغداد أصدرت المحكمة العسكرية العليا الخاصة في ديسمبر عام 1960 حكمها بالإعدام عليه وعلى مجموعة من أعضاء الحزب الهاربين خارج البلاد لمشاركته في محاولة اغتيال عبد الكريم قاسم. انتسب صدام إلى كلية الحقوق بجامعة القاهرة عام 1961، ولكنه لم يكمل دراسته، فقد عاد إلى بغداد في أعقاب الانقلاب الناجح لحزب البعث في عام 1963، والذي أسفر عن الإطاحة بنظام حكم عبد الكريم وتنصيب عبد السلام عارف رئيساً للجمهورية، الذي سرعان ما دب الخلاف بينه وبين قادة حزب البعث، وقام بانقلاب ضدهم في عام 1963 ولاحق قادتهم وسجن بعضهم، وكان من هؤلاء صدام حسين الذي استطاع الهرب داخل العراق وتوثيق صلته بقريبه رئيس الوزراء في عهد حزب البعث أحمد حسن البكر. في تلك الأثناء تم تعيين صدام مشرفاً على التنظيم العسكري للحزب، وانشغل بالتحضير لعمل عسكري يغير به النظام. وفي العام نفسه سافر إلى دمشق والتقى بمؤسس حزب البعث ميشيل عفلق، وتباحث في الانشقاقات التي شهدها جناح الحزب في العراق. وقد عاد من هذه الرحلة بعد أن حقق عدة مكاسب سياسية، منها تعيينه عضواً في القيادة القومية لحزب البعث وتوثيق صلته بقيادة الحزب في سوريا. نجحت الأجهزة الأمنية لعبد السلام عارف في إلقاء القبض على صدام في 14 من أكتوبر عام 1964، وسجنه في زنزانة منفردة في مديرية الأمن ببغداد، وتعرض فيها للتعذيب. وتقديراً من قادة حزب البعث في العراق وسوريا لصموده، قررت القيادة في عام 1966 انتخابه أمين سر حزب البعث، وهو لا يزال في سجنه. استطاع صدام بمساعدة بعض رفاقه تدبير خطة للهروب من السجن أثناء خروجه لإحدى جلسات المحاكمة، ونجحت هذه الخطة بالفعل، واستطاع الفرار في 23 من يوليو عام 1966. خطة حزب البعث للاستيلاء على السلطة في العراق والإطاحة بعبد الرحمن عارف الذي تولى الحكم خلفاً لأخيه عبد السلام الذي لقي مصرعه إثر سقوط طائرته،
وكان لصدام دور مهم في التخطيط والإشراف على هذا الأمر، ونجح في الإطاحة بنظام حكم عبد الرحمن عارف. وكان صدام على رأس المجموعة المسلحة التي اقتحمت القصر الجمهوري. تولى السلطة في العراق الفريق أحمد حسن البكر، وشغل صدام عملياً منصب نائب رئيس مجلس قيادة الثورة بدءاً من 30 يوليو 1968، حتى عين رسمياً لهذا المنصب في 9 من نوفمبر 1969، وكان يبلغ من العمر آنذاك 32 عاماً، إضافة إلى منصبه كمسؤول للأمن الداخلي. ظل صدام لمدة 10 سنوات في هذا المنصب، وخلال هذه الفترة ظل يدعم نفوذه بتعيين عدد من أفراد عشيرته بمناصب مهمة في الحكومة العراقية. وبصفته نائباً ومسؤولاً عن الأمن الداخلي بنى جهازاً أمنياً ضخماً، وكان له عيون في كل مكان في دوائر السلطة في العراق. لعب صدام دوراً مهماً في تأميم صناعة النفط العراقية عام 1972، وفي الوقت نفسه بدأ مشروعاً ضخماً على مستوى الدولة لتعليم القراءة والكتابة. ولإنجاح المشروع فرض عقوبة تصل إلى 3 سنوات لمن لا يحضر دروس محو الأمية. وكان من آثار هذا المشروع أن تعلم آلاف الرجال والنساء والأطفال القراءة والكتابة. وفي 6 من مارس 1975 وقع صدام بصفته نائباً لرئيس الجمهورية وشاه إيران اتفاقية لإعادة ترسيم الحدود في منطقة شط العرب، وقسمت بالفعل مناصفة بين إيران والعراق مقابل أن توقف إيران دعمها للمعارضة الكردية في الشمال. في 16 من يوليو 1979 أعلن رئيس الجمهورية أحمد حسن البكر استقالته، وقيل وقتها إنها بسبب كبر سنه وضعف حالته الصحية، ومن ثم انتقلت السلطة إلى نائبه صدام حسين، فانتخب رئيساً للجمهورية وأميناً عاماً لحزب البعث العراقي وقائداً لمجلس قيادة الثورة. تولى صدام حسين الحكم وفي ظل الحاجة الماسة لتعزيز سلطاته الجديدة والقضاء على أصوات المعارضة، أعلن عن اكتشاف محاولة انقلابية يدبرها بعض قادة حزب البعث في العراق. كان من بينهم 5 من حزب البعث في العراق بدعم من سوريا، وألقي القبض على المدبرين وحوكموا محاكمة عسكرية انتهت بإعدام 17 من قادة وكوادر الحزب. واستمرت الحملة التي أطلق عليها وقتها حملة التطهير، فشملت قرابة 450 من قادة الجيش. اندلعت في إيران ثورة شعبية قادها الإمام الخميني، نجحت في الإطاحة بنظام حكم الشاه وإعلان إيران جمهورية إسلامية. وقد أبدى الغرب عموماً والولايات المتحدة خصوصاً تخوفهم من هذه الثورة ورغبوا في القضاء عليها، وكذلك أبدى صدام قلقه من احتمال امتداد تأثيرها إلى داخل الأراضي العراقية، خاصة وسط الشيعة والأكراد. فقرر صدام الدخول في حرب ضد نظام الحكم الجديد في إيران، ومن ثم ألغى الاتفاقية الخاصة بشط العرب. ثم كانت الحرب العراقية الإيرانية التي استمرت 8 سنوات بدءا من عام 1980، والتي قتل خلالها أكثر من 1,000,000 شخص من الجانبين، وقدرت الخسائر لهذه الحرب بعدة مليارات من الدولارات، ومئات الآلاف من الأسر التي فقدت عوائلها، وكذلك مئات الآلاف من الأسرى والجرحى والمعاقين، إضافة إلى اقتصاد منهك وآثار للدمار في كل مكان. كانت العلاقة بين الولايات المتحدة والعراق أثناء الحرب العراقية الإيرانية في أفضل حالتها، خاصة في ظل إدارة الرئيس رونالد ريغان. والسبب في ذلك يرجع إلى أن الولايات المتحدة أرادت أن يلعب العراق دور المقيد للنفوذ المتنامي لإيران، وثورتها الإسلامية التي قضت على حكم الشاه أقرب حلفائها في المنطقة، وخوف الولايات المتحدة على مصادر النفط خاصة في السعودية والكويت من أن تؤدي تلك الثورة إلى زعزعة أنظمة الحكم في دول الخليج عامة. أما صدام حسين
فقد كانت له مصالحه الخاصة بالتعاون مع الولايات المتحدة، فقد كان هو أيضاً يخشى على سلطته من امتداد أفكار الثورة الإيرانية في أوساط الشيعة والأكراد. ولذا كان من أهم ما فعلته الإدارة الأمريكية عام 1982 أن رفعت اسم العراق من قائمة الدول الراعية لكي تتمكن واشنطن من تزويد بغداد بالسلاح والاعتمادات الزراعية ووسائل الدعم الأخرى في حربه على إيران. كذلك قبلت إدارة الرئيس ريغان بتنفيذ الغارة الجوية العراقية عام 1987، والتي تسببت في مقتل 37 بحاراً أمريكياً على متن الفرقاطة USS ستارك، وتغافلت عن استخدام صدام للأسلحة الكيميائية ضد القوات الإيرانية وضد الأكراد العراقيين خلال حملة الأنفال المشهورة. وتشير صحيفة واشنطن بوست إلى أنه أثناء مراجعة كم كبير من وثائق الحكومة الأمريكية مؤخراً كشفت عن قيام إدارتي الرئيس ريغان وبوش الأب بموافقتهما على تزويد العراق بدعم استخباراتي ولوجستي، وإصدارهما الأوامر ببيع مواد كيميائية وجرثومية، بل وحتى الجمرة الخبيثة والطاعون للعراق. ما إن انتهت الحرب العراقية الإيرانية عام 1988 حتى بدأت الخلافات بينه وبين جارته الكويت تتصاعد على خلفية ديون مالية كانت على العراق للكويت، وخلافات أخرى بشأن استغلال حقول للنفط مشتركة تقع على الحدود بين البلدين، واتهامات عراقية للكويت بتعويم سوق النفط والتسبب في تدني أسعاره. وقد حاولت الكثير من الدول العربية منها دول خليجية والأردن ومصر التوسط لحل هذه الخلافات، غير أن كل هذه المحاولات باءت بالفشل بسبب أن صدام كان يعتزم حسمها بالقوة المسلحة، وقد أغراه على ذلك وجود جيش عراقي مدرب قضى 8 سنوات في حرب ضروس ضد إيران، وإشارة من الولايات المتحدة فهم منها أن الإدارة الأمريكية لن تتدخل في حل الخلاف بينه وبين الكويت، واعتبر ذلك بمثابة ضوء أخضر لعملية الغزو التي كان يخطط لها، والتي فاجأ العالم بها في يوم 2 أغسطس 1990. وأعلن أن الكويت أصبحت المحافظة 19 وعين عليها حاكماً عسكرياً تابعاً له، بعد أن هربت القيادة الشرعية للكويت خارج البلاد. رفض العراق نصائح معظم دول العالم له بالانسحاب سلمياً من الكويت، فشكلت الولايات المتحدة الأمريكية عام 1990 في عهد الرئيس جورج بوش الأب تحالفاً دولياً تمهيداً لإخراجه بالقوة المسلحة، ونجحت في ذلك بعد سلسلة من العمليات العسكرية عرفت باسم عاصفة الصحراء. وأجبر الجيش العراقي على الانسحاب، مخلفاً وراءه دماراً واسعاً في البنية الأساسية شملت تدمير محطات الكهرباء والمياه، وإشعال النيران في آبار النفط، وأخذ بعض الأسرى، ونقل الأرشيف الوطني إلى العراق. عقب اجتياح العراق للكويت، اتخذ مجلس الأمن العديد من القرارات التي تطالبه بالانسحاب الفوري دون قيد أو شرط وإعادة الممتلكات الكويتية، ثم تصاعدت هذه العقوبات لتشمل فرض الحصار الاقتصادي وتدمير ترسانة العراق من أسلحة الدمار الشامل وضمان عدم تطويرها في المستقبل. وتحول الشمال ذات الأغلبية الكردية والجنوب ذات الكثافة الشيعية لمنطقتي حظر جوي. قرر مجلس الأمن الدولي تشكيل لجان للتفتيش عن أسلحة العراق، وأوكل مهمة اللجنة الأولى إلى ريتشارد باتلر والثانية إلى هانس بليكس. وبدأ باتلر عمله عام 1994 حتى ديسمبر 1998، واستطاعت فرق التفتيش التابعة له تدمير العديد من أسلحة العراق وتفتيش الكثير من الأماكن الحساسة، غير أن بوتلر اتهم العراق بعدم التعاون مع المفتشين، فقامت الطائرات الأمريكية والبريطانية بقصف مراكز الاتصال العراقية والأهداف الحكومية والعسكرية لمدة 4 أيام متواصلة. وأعلنت الدولتان بكل وضوح عزمهما على الإطاحة بالرئيس
صدام حسين. بعد أحداث سبتمبر 2001 في الولايات المتحدة، أعلن الرئيس جورج دبليو بوش أن العراق إحدى الدول الساعية إلى الحصول على أسلحة للدمار الشامل، وأكد على ضرورة توجيه ضربات استباقية وحتمية لتغيير النظام العراقي. وفي سبتمبر 2002 أعلن بوش أمام الجمعية العامة للأمم المتحدة أن نظام صدام يشكل تهديداً مباشراً بسبب تاريخه الحافل في مهاجمة جيرانه واستخدامه للأسلحة الكيميائية ومساندته للجماعات، وتحديه السافر والمستمر لقرارات مجلس الأمن. وفي 20 من مارس غزت الولايات المتحدة وبريطانيا العراق، واحتلته بعد سقوط بغداد في 9 من أبريل. ومنذ ذلك الحين شنت قوات التحالف حملات مكثفة للقبض على الرئيس العراقي الذي وصفه الرئيس الأمريكي جورج بوش بأنه أكثر الأشخاص شراً في العالم. على العرب أن يصحوا، عليهم أن يصحوا، كافي قبول بالمهانة، كافي ضعف.